ليش نبص عليه يا جدعان عادي يا كله ابعد يلا يلا طلع دي الابول تعالى برانا ਉੱਥੇ ਭਾਵੇਂ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਬਣਾਈ ਰੱਖਾਂ واحنا جايين بالعربيه اقل حاجه عندنا Police? Okay, check your phone. Now. تعالوا خش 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 بس بالراحه بالراحه والنبي عشان هتعب العروسه بالراحه خش انت بقى خش كده خش خش الصوره بفايف كمل لابسه جديد مثلا